كما شفتوا في العنوان، اليوم جيتكم ب story time اللي صرات لي انا شخصيا. والله اقسم بالله ما غادي نزيد عليكم، ما غادي نقص عليكم. واول حاجة غادي نقولها لكم هي اللي كيخاف يخرج من الفيديو من دابا. ما علينا، غادي نبداو story time. كنت صغير، كانت عندي 13 عام. ما غاديش نقول العائلة كي كيجيوني، غادي داكشي نخليه سطحي. المهم ما علينا، واحد النهار بت عند واحد العائله، بت عندها. في ديك العائلة كاين واحد البنت كبيرة تكون عندها هكا واحد 17 عام، 18 عام. انا كنت عندي 13 عام، وواحد الاخت صغيرة عليا بعام، وواحد الاخ صغير عليا ب3 سنين. وداك الاخ هو اللي كنتمشى معاه، زعما الصديق ديالي. بت عندهم داك النهار. داك النهار داز عادي. الغدا ليه فقنا عادي، فطرنا. ديك البنت عندها 18 عام، ركزوا عليها مزيان، مشات عند الكوافيره قدات شعرها كيف كعارف البنات العاديين كيقادوا شعرهم كذا. صافي، موراها جات، موراها عاود كنت غدينا عادي، فوتنا زين انا وصاحبي، لعبنا شويه. قرب شوية المغرب، ناض نقاش ما بين الام ديالها وديك البنت اللي عندها 18 سنه. ناض بيناتهم نقاش. حنايا ناض سخرتنا الام ديالها باش نمشيو عند حناهم نعطيوهم الماكله. هبطنا انا وداك الدري، هبطنا لتحت، مشينا نتسخروا. ديك البنت على ما حكات لنا هي، شدتها ام ديالها وشدت لها الشعر ديالها، داتها اللافابو ورشتها بالماء باش يضيع لها الشعر ديالها، باش ما يبقاش، ياك عارف البنات كيتخسر لهم الشعر بالشيشوار الا قاسوا الماء. الام ديالها طلعت الفوق، البنت بقات تقطع في الخضره. mais بقات تقطع في الخضره، الموس جاها حافي، يعني ما تقطع الموس جاها حافي وجاتها الدوخه. المهم ما علينا، حنا بقينا كنا غاديين جايين للدار. ديك البنت بقات دير شي تصرفات ماشي هما هادوك. قبل حنا ما نوصلوا، جات عندها الاخت ديالها اللي صغيرة عليا بعام، جات تشوفها مالها، لقاتها طردق في المجرى. المجرى هي القادوس، القادوس ديال الارض الا كتعرفوها الخوت. والبنت جات تشوفها مالها، دارت فيها وهزت الموس وبغات تحشيه فيها. صافي، الاخرى هربت، هبطت لتحتها تجي تجري وحلت علينا الباب، ما بغاش تطلع الاخت، ما بغاش تطلع. حنا طلعنا بحال هكا، غير طلعنا بحال هكا، شدت الاخ ديالها بجيافه. والله قسما بالله ماني نكذب عليكم، شدته بجيافه غادي تقتله. انا حاولت ندافع، زعما حاولت نسلك بما اقدر واخا انا صغير. شدتني من يدي وقالت لي: انت ما تخافش، ما غاديش ناديك، انت الولد ديالي. واش هذا الشيء؟ وقت نقول واش هاد، فهمتني، واحد الصدمة جاتني في شكال. داتني للبيت، قالت لي: ما تخافش ولدي، ما غاديش ناديك. جا الاخ ديالها، زعما هو ما عرفش، عرف حتى شو واقع، جا هكا زعما يattaquer عليها هكا، عاود كان جداتو، عاود كان كتقتله. صافي، هو هبط لتحت، هي بقات عاد شداني: انت ولدي وما ناديكش. كيفاش ولدك؟ الله يهديك الاخت، فين عارفك انا؟ جا الخال ديالها طلع الفوق، جا يشدها بحال هكا زعما يécraserها باش يهدنها، طارت عليه بجيافه. يعني البنت يعني عاد صغيره، هو كبير، يعني اللي دارت باش طارت عليه بجيافه وهي صغيرة في l'âge، هذا حاجة impossible. شي وحده غادي يجيو في الكومونتات يقول لك لا، يمكن راه كانت ادرينالين وكذا. ماشي ديك الدرجة كبيرة اللي شفتها انا بعيني، جيفات وواحد الجيفه اللي فهمتني اللي تقدر تقتلو. كمل معايا الفيديو غادي تفهم علاش. المهم غادي تفهم علاش. حاولنا نهدنوها بحال هكا، بقات شاده لي غير في يدي انايا، بقات مزيره لي على يدي. جا الوالد ديالها والعم ديالها، هما كيترينو الحديد، ركز عليا مزيان، كيترينو الحديد. جاو يécraserوها ما قدولهاش، جاو يécraserوها ما قدولهاش. جوج كيترينيو الحديد ما قدولهاش، يعني حاجة anormale. زائد نسيت واحد الحاجة ما قلتها لكمش، صوتها غلاط. يعني ماشي نقول لك زعما صوتها زعما هي رجعتو غلاط، لا، صوتها غلاط، صوتها غلاط. ماشي زعما نقول لك مثال، ماشي زعما هي كتختلق الصوت ديالها ما كيبقى ديرو، لا، صوتها غلاط تبدل نيشان. بقات شاده لي في يدي بحال هكا، واحد شوية بقات تقول لنا، بقات تقول لي: راه غادي نديك، راني نستنى الوالدة ديالك وغادي نديك الحمام، واحد الحمام. المهم ما نقولش السمية ديالو، قدروا صحابي ولا يكونوا عارفينه. قالت لي نديك واحد الحمام، وديك الحمام كاين فيه واحد الياجوره فيها واحد الرساله. عقل عليها بالضبط، هذا راه عقل عليها بالضبط. عندي شي تفاصيل اللي ما يمكنش تعرفهم هي. انا خلعتني، تخلعت، بقيت نقولها تقاي الله شويه، وبقيت نجبد لها شوية الاحاديث كذا. سبحان الله، عند الله، بقيت نقرا القران في نفسي. والله الا قسما بالله لو بقيت نقرا القران في نفسي. داكشي علاش ما كانتش اديني، الله اعلم واش الايمان بالله، والله ما عرفت. تقريبا ادتهم كاملين الا انا، الله اعلم علاش. ناض قرباله، الوالدة ديالها ما بغاش تهبط لتحت كاع. ديك البنت الملامح ديالها تبدلوا، عينيها حماروا، العروق بقاو يبانوا لها في الجبين ديالها اللي منا ومنا، خرجوا كاع بقاو يبانوا. اللون ديالها ولا شاحب بزاف، يديها باردين بزاف، باردين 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 بزاف. كنتسنى، المهم كنتسنى غير الوالدة تجي. صافي، جا الوالد. من جا الوالد قال هذا راه ولدي، قلت له لا، هذا راه ولدي انا. وبقى يهضر معاه غير بالسياسه، فهمتي، بقى يهضر معاه غير بالسياسة باش ما ديرش شي حاجه. ولا بقاش راه واحد الضربة راه كانت باغي تنقز من السرجم. الوالد بحال هكا بقى يخمم يخمم يخمم، قال ارا نعيطوا له شي فقيه، واحد الفقيه معروف في الحومه ديالنا. عيطوا له. عيطولو غير بالدسه وهي ما عارفاش بلي راه جاي الفقيه، واخا هكاك راكم جايبين لي فقيه وهي ما عارفاش، ما يعني كي تعرفتها الله اعلم. وواحد الضربة اخرى كنت غير زعما غير نتحرك ولا ندير شي حركة منا ولا منا، كتشوفني بلا ما كتشوفني هكا، ما نعرف تكون دايرة ها وكتشوفني كي دارت الله اعلم. داكشي خارج على الطبيعة، ما تقوليش مريضه نفسانيه ولا شي حاجة، هادي مسكونة من التالي. بقات تغوت وشدها لي في يدي وكذا وباغا تهرب، بلو عليها هذاك البيت ولا ما تجيبوليش الفقيه غيضربني باللكوط، ما تجيبوليش الفقيه وتزكيو في حاله لا يرثى لها. جا الفقيه منا بحال هكا وشدها لي في يدي وكذا وكذا، الفقيه ما عرف كي دار لها، ما عرف كي دار لها، ما عرف دار لها شي قطع بحال هكا خلاها ما تتحركش. المهم اللي كيخاف يخرج من هذا الفيديو ما يكملش. لحد الان راه حنا عاد مازال ما دخلنا في الحامي. دار لها واحد الحركة، شد لها راسها بحال هكا. حنا قالنا خرجوا، انا قبل ما نخرج بقى يقرا عليها القران سي كذا، دير شي حركات اللي الانسان ما يقدرش يديرهم، تعوقات، بقى دير شي حركات اللي الانسان العادي ما يقدرش يديرهم. وما بقاش ندخلوا في التفاصيل حيتاش كيتفرجوا فيا العائلة، زائد ما بغيت نخلع حتى شي واحد. بقى يقرا عليها قران، قبل ما يقرا عليها قران قال له شكون انت؟ قال له انا يهودي. قال له جا السمية، ما عقلتش على السمية بالضبط. بقى يهضر مع راجل هذا استقجا راجل، بقى يقول له هي اللي جبدتني ماشي انا اللي جبدتها، انا جيت ندي غير ولدي ونمشي. شكون ولدو؟ انا والله اعلم. قال له واش تقدر تخرج زعما بالخاطر ديالك ولا، يعني فهمتني على ما اعتقد كيبغيو كيعطي انذار الفقيه، كيقول خرج قبل ما نحرقك، الا ما خرجت تما كيقرا عليه القران كذا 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 باش يخرج نيشان. صافي ما بغاش يخرج، هي معاه، قال له خرج، ما بغاش يخرج. صافي بدا في دوك الطقوس الدينية، بقى يقرا عليه القران بقى كذا، وهي تغوت، مرة صوت امراة، مرة صوت راجل، مرة صوتها هي زعما بالضبط، مرة صوت راجل، مرة صوتها هي، مرة صوت راجل، مرة صوت غلاظ، مرة صوت رقاق، مرة صوت يرتفع، مرة صوت يولي منخفض. صافي واحد شوية بقى سكات شي 10 دقائق سكات، ما كتسمع حتى شي حاجة. خطره وحده فاقت هي وقد تغوت بحال اللي ما كاين والو، بحال اللي ماشي هي كاع اللي صرا، ما عقلت حتى على حاجة اللي صرات هي، ما عقلت حتى على حاجة. فاقت شربوها الماء تاع الرقية، بقات تعنق في والديها، بقات تبكي ما عارفه والو، مصدومة. يعني ديك الحالة اللي كانت فيها الله اعلم واش كان صاري كاع. انا هذاك الوقيته بقيت مصدوم، اول مرة كنطيح في ديك ال situation، فهمت. فات عليها واحد العامين. دابا هادي ندخلوا في story time اخرى باش تعرفوا اللي كمل حتى لهنا الفيديو راك ناضي، وراك واعر. انايا في الحومه ديالي واحد الدار معروف عليها باللي بنتهم مسكونة، وكاين اللي كيقول عليها مريضه نفسيا، كاين اللي كيقول عليها مسكونة والله اعلم. وقدامهم كاين واحد l'entourage مبلع وفيه شجرة في الوسط، وغالبا كيقولوا ديك الدار اللي قدامهم هي اللي مسكونة بالجنون. هذيك وقيته حنا جبدنا داك الموضوع انا وواحد صاحبي، ولا ما تقتونيش اخوتي غادي يجيو هما في التعاليق صحابي وغادي يقول لكم واش نيشان ولا ماشي نيشان. انا بعدا والله ما راني نكذب عليكم، واخر مرة نحلف نكمل لكم القضية. بقينا نهضروا على هذا الشيء، قال لي صاحبي والله حتى نمشيو نشوفوا هاد الدار اللي مسكونة. قلت له خويا الله يهديك خطينا ما هادشي. قال لي والله حتى نمشي. كنا انا وياه وواحد جوج دراري اخرين، مشينا راك عارف هذاك اللعب الصغار كذا، طيحت الهضرة كذا، بقى يقولها خرجي كذا طيط، خرجي كذا طيط، وراها صافي نسينا داك الموضوع. كنا باربعة، صاحبنا الاخر مشى، هادشي كان في شعبان، كنا نقصروا تاع الزوج تاع الثلاثة. صاحبنا مشى الاول لغات الام ديالو، بقينا حنا بثلاثة، بقينا نلعبوا شوية واحد شوية، بقينا نهضروا على الدين كذا، بقينا نهضروا على الدين شوية صافي. واحد صاحب بقينا نهضروا هادشي، واحد صاحبنا بقى يضحك، وداك الضحك هستيري ماشي normal، ما عرفناش واش كان يضحك في الاول ولا كان مطلق. وقلنا نقولوا استغفر الله الغفور الرحيم اصاحبي هادشي راه في الدين ما فيش الضحك، وكيبقى يضحك في واحد الضحك هستيري. صافي حاولنا نهدنوه بحال هكا، انا حاولت نقرا عليه قران، كعرف الدراري الصغار بحال هكا كتشوف هذاك الشيء كتبقى تقول راه طالقه، راه نقرا عليه قران شوية يتهدن، بالفعل تهدن. صافي واحد شوية بحال اللي ما طرا والو، كملنا اللعبة هادي. وصلت الجوج، الدواء بدات تخوى، الحومه بدات تخوى، ما بقى حتى شي واحد يدور، بقينا حنا اللي كندورو في هذيك الحومه. واحد المراة جات مشات لل poteau، ال poteau اللي كتعرف ال poteau اللي فيها الاضاءة، جات جلست حداه، حنا مدينا وردينا. السيدة تكون عندها 45 عام 50 عام ومع الزوج جوج ونص، يعني ما يمكنش شي مراة زعما عاقلة غادي تكون في هذيك الوقيته، في هذيك الوقيته بالضبط. في ديك الساعة بالضبط في الليل، وجالسه في مجهة ال poteau وما كترمش ومتبعانا بالعين. ركزوا على هذه، متبعانا بالعين، والله ماني كذب عليكم الاخت. وانا نقول الدراري اخوتي ما حاسب شي حاجة ماشي هي هذيك، كيفاش هذيك المراة راه تشوف فينا بواحد تشوفها ماشي هي هذيك. صافي ما بقيناش داينها فيها، بقينا لاعبين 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 لاعبين. جات 3 بالضبط، جات 3 بالضبط، حيدت الفولار، شعرها بيض كامل وابيض كامل. وسولوا الدراري صحابي اللي كانوا معايا ما غاديش يكذب، بقات تحك في شعرها، بقات تحك في شعرها، تحك في شعرها، تحك في شعرها بواحد الطريقة اللي ماشي normal. انا خويا تخلعت ما نكذبش عليك، شكون هاد المراة وما عمري ما شفتها في الحومه بالله. بقات هكا وشعرها شايب كامل، وما يمكنش شي وحده في العمر ديالها كتكون شايبه كامل، 45 عام كتكون شايبه، 50 عام تكون شايبه كامل. قربنا من جهتها بحال هكا، بقيت نقرب شوية بشوية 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 باش نشوف مالها. بقات تبتسم، وهذيك الابتسامة زايدة وتعراض، ديك الابتسامة زايدة وتعراض، زايدة وتعراض. واحد الضربة غوتات، واحد الغوته، واحد الغوته يا خويا، لا حومه كاملة تزعزعات، الحومه كاملة تزعزعات. وغير غوتات هاد الغوته وضحكت واحد الضحكة هستيريه، يا والله الا صاحبي يدق في الدار، هاكا يدق في الدار، انا نلغى نزقي، صاحبي تجمد في بلاصتو، خرج الوالد، غير خرج الوالد وانا نتلفت غير هكا باش نشوف بلاصتو واش باقية ولا ما باقياش. السيدة ما كانتش بحال اللي كاع ما كانتش ديك الغوته، حتى واحد ما سمعها، سمعناها غير حنا بثلاثة، وكنت بوحدي وكراه صافي حسبوني باللي هبلت. الحمد لله بعدا كانوا معايا الدراري وسمعوا وشافوا داك الشيء، يعني حاجة anormale. ما عرفناش واش ديك المراة هي ديك اللي كانت في ديك l'entourage، داك البلاصة اللي فيها الشجرة، وكان شعبان يعني كان قريب رمضان. ديك المراة ما زدناش شفناها، وقسما بالله ماني نكذب عليكم، هاد القصة كاملة جوج قصص حكيت لكم دابا والله ما زدت عليكم حاجة بالله. وكاين شي واحد اللي صرا لهم بحال هاد الحوايج غادي يتيقوني وغادي يعرفوا علاش. اللي كمل الفيديو ما نطولش بزاف، اللي كمل الفيديو يدير abonner، يدير واحد ال like، ما كرهناش اللايكات يكونوا مرتفعين في هاد الفيديو بالضبط، حقاش شوف كل مرة راه كنزيد لكم حاجة، راه المايك راه ضروري الصوت يكون واضح. صافي يعني جبت لكم مايك احترافي. نشوفكم في التعاليق ونشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله. تهلاو الخوت.